دوسيفوكس هو سيرو. ياك هاد السيرو للكحبه. تيجي عندنا شي ناس يقول لك انا ما خديت السيروات هذا ما قداوش فيا شحال وانا كنكحب والكحبه ناشفه صوتي مبحوح. هذا وما ما قدا فيه حتى حاجه سورتو الناس الكبار. دونك هاد الدوسيفوكس هذا بين الفعاليه ديالو، فهو تيحارب السعال تيحارب الكحبه. هو مستخلص يعني هو طبيعي، فهو من مصيب من النحل كما كتشوفوا هنا كاينه خليه ديال النحل، مصيب من العسل ديال النحل ومصيب من الزعتر كذلك. فيعني 3 المعلقات بالنسبه للناس الكبار، وبالنسبه للناس الصغار تيقدروا ياخذوا 2 حتى 3 المعلقات الصغار. دوسيفوكس غزال زوين. دونك انا كنصح به الناس لانني انا جربته، لا بحال دابا تتحس لي زانفون ماشي لي نوريسون، ما تحتاجش الرضع، ما تحتاج الاطفال. هو ممنوع على المرأة الحامل، ممنوع على السيدات اللي والناس كاملين اللي عندهم الحساسية ديال النحل، اللي عندهم حساسية ديال العسل والمنتوجات ديال النحل بصفة عامة. اذا الناس اللي ما عندهمش هذا يمكن لهم انهم ياخذوه. بحال دابا دائما تيكون عندك في الدار تتحس بولدك ولا بنتك غيبداو يمرضوا ولا مرضوش دات فيهم الكحبه، بدا تيكحب هذا. فيعني انت غادي تلاحظي الفرق في يوم واحد، 2 3 المعلقات في نفس النهار غادي تلاحظي بان الابن ديالك ولا انت كذلك فما كتبقاش ديك الكحبه، فهو تيحارب البرد. دونك ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين ديالي. الا عندكم شي اسئله ولا عندكم شي مشاكل صحيه فانا مستعده انني نجاوب على جميع الاسئله ديالكم، وانني نهضر على المواضيع اللي كتهمكم ونجاوبكم في الخاص.